هذه نصيحة لهذوك الناس اللي كيلوحوا التفاهة او لا كل ما كيتعلق بالتخربيق، باش نكونوا واضحين بلا ما نبقاو نزوقوا الهضره. يعني كيلوحوا التخربيق، يعني شي حاجة اللي ما عندهاش علاقة بالدنيا. انا بغيت نسولكم، واش ما كتفكروش في غدا؟ واش ما عارفينش باللي راه اليوم كاين وغدا ما كاينش؟ كتبان لك ساهله. واش كيشرفك انك غدا ولا بعد غدا تشوف هذوك الفيديوهات او لا داكشي اللي كتلوح دابا؟ واش كيشرفك انك غدا ولا بعد غدا تشوفهم؟ واش كيشرفك غدا ولا بعد غدا ان ولادك وولاد ولادك يشوفوا داكشي اللي كتلوح دابا؟ هادشي لا درتي الولاد بطبيعة الحال، ولا عائلتك، ولا مازال العائله. يقدر انت دابا راه كتلوح وكاينين عائلتك. خصكم تلوحوا الاخوان شي حاجة اللي يقدر يستافد منها اي واحد، وغدا ولا بعد غدا ممكن او لا يقدر ان الناس ترحم عليك على داكشي اللي كتلوح.